الأكل السمح، كلنا نحب الأكل السمح، لكن كل واحد فينا عنده معيار أهم من الثاني. شكل الأكل، التناغم بين المكونات متاعته، وريحة الأكل نفسه. ولكن أحيانا بقدرة قادر تكون الأكلة فيها حاجات مش راكبة على بعضها، أو في تكون حاجة غريبة تصدمك، ولكن الأكلة ألذ من اللذة. خلوني أحكي لكم على أجمل 3 أكلات غريبة جربتها. بدايتنا حتكون من الطبيعة، يعني نحن ما خلطنا شيء وما جبنا شيء من عندنا. حنحكي لكم على الفاكهة المحبوبة المكروهة. لحظة، مكروهة أكيد مش جانب ديني، مكروهة ومش مكروهة، لا مكروهة من الناس يا تعشقها يا تكرهها. فاكهة اللي ريحتها سبقتها. ملكة الفواكه الدوريان. الفاكهة هذه حتلقاها أكثر شيء في تايلاند، إندونيسيا، ماليزيا وفي البلدان المجاورة. الفاكهة هذه ريحتها سيئة وحتمسك فيك، لدرجة أن في الهوتيلات في آسيا ممنوع أنك تدخلها، وفي سنغافورة تحديدا ممنوع تركب بها حتى في المواصلات العامة. شوف، الدوريان هي حجمها زي حجم البطيخة أو الدلاعة، وقشرتها زي الدرع، ومن برا معبية شوك. أول ما تفتحها حتفوح عليك ريحة بعض الناس تشبهها بريحة المجاري أكرمك الله. وجوها حتلقى الحبات اللي حتاكلهن تقريبا أنا 10 حبات على حسب فصيلة الدوريان. عشاق الدوريان أكدوا على المعلومة هذه في التعليقات بالله. فهي المشكلة شنو؟ الدوريان طعمتها قوية وفي شعور غريب تحس بيه لما تاكلها. عشان هيك الناس اللي تذوق الدوريان تقول يا أما إنها أسوأ فاكهة ذاقتها، يا أما إن الفاكهة هذه طعمها خرافي. شخصيا أول مرة جربتها رد فعلي كان هيك. الريحة بدأت تطلع. يسيلو very good very smell like Very smell. you eat very strong. قال لك تاكلها تقعد قوي. لأن كان ملبسش جوانتيات معاها، سلمنا على ريحة يدك. هي طعمها جميل، ريحتها صراحة مليئة جدا، أشبه بالمجاري. يعني حلاوتها بريحتها. حاجة إبداع. ثالث مرة نجي ماليزيا وأول مرة نجي. طيب أنا ابداع تقول لي. والله أنا حلوة. بدايتها بس. هي بدايتها طعمها كيف حاجة غريبة جدا. هذا ما باش ياكل، هذا بيشمك. في منه مفتوح. مسكر خشم هذه، مسكر خشم هذه. عملتها التيت. بس الغريب واللي صارت معايا وانا نفسي تفاجأت بها ان المرات اللي بعدها عجبتني على خير. طعمها جامد جدا. طيب بسم الله، اعطوها حبة كاملة دوريان، هذه حبة كاملة. فاكهة عندها رائحة سيئة ولكن طعمتها فعلا تحسها مذاق من الجنة، حاجة رهيبة جدا، عجبتني على خير. ما نكونش بلغت لو قلت لكم ان اكثر فاكهة في العالم مثيرة للجدل. اللي بعده ثاني حاجة معنا هي اكلة مش من الطبيعة، هي اكلة من صنع الانسان. انا نحكي لكم عن المنسف. انا تو نحكي عن المنسف الاردني تحديدا، فما نبش اي حد في التعليقات ذاق نوع تاني من المنسف من اي بلاد تانية، مع احترامي لكل المناسف، ويقول لي انا نعرف المنسف. حتى المناسف الثانية لذيذة، لكن المنسف الاردني يفرق، الطعم متاعه مختلف. خليني نقول لكم شنو الغريب في المنسف الاردني وعليش انا حطيته في القائمة هذه من اغرب 3 اكلات غريبة حبيتها. السبب ان اللحم مطبوخ في اللبن ومصبوب عليه لبن، بس مش اي لبن، تسمع بالجميد. زبادي الماعز المجفف يعطينا الكورة المميزة هذه على الطريقة البدوية. بدو الأردن كانوا يحطوا كرات الجميد فوق الخيمة متاعتهم عشان تنشف في الشمس. الجميد فوق الخيمة والمنسف فوق الراس. ما هو يا جماعة كيف ما يكونش فوق الراس إذا كان اللحم مطبوخ في الجميد، وتعود تصب الجميد على لحم الخروف الأردني الوطني وعلى الرز، وتستطعم طعمة الماعز فين كله. للأمانة زمان أول مرات انعزمت فيها على المنسف في الأردن ما كنتش مقتنع بالفكرة متاعت الجميد، كيف اللحم تصب عليه جميد هو ما تجيش، فما عطيتهاش فرصة، فكنت ناكل في المنسف من غير جميد. لكن واحدة من المرات قلت نعطيه فرصة وجربت المنسف بالجميد، صار لي شعور يعني قلت لا فينك من زمان، ومن وقتها قصة عشق لا تنتهي. المنسف ما فيش حاجة لا قبلها لا بعدها.
تو كيف جمعت الموضوع ان لي سنة كاملة ما ذقتش منسف. الأكلة الأخيرة اللي معنا أكلة حلوة، ولكن صدق أو لا تصدق الأكل هذه الدسامة متاعتها مش بعيدة واجد عن المنسف الأردني. هي أكلة حلو شعبية تلقاها في الأكشاك الصغيرة في إندونيسيا. الأكلة هذه اسمها مرتبك مانيس. أقرب شيء نشبه لك هي تحسها بين الكيكة وبين الوافل، لكن من الحاجات الغريبة اللي فيها إن يحطوا فيها في شوكولاتة وجبنة. طبعا أكيد مش أي نوع شوكولاتة وجبنة يمشي، مش تاخذ لي موزاريلا ونوتيلا وتخلطن، لكن المزيج الغريب في الأكل هذه الشوكولاتة والجبنة متاعتها يطلع منها حاجة فنانة بلا تريقي ولا نتخيل فيها تو. بعدها يطبقوها ويدهنوها بزبدة المارغرين، واحيانا يرشوا عليها كاكاوية، وفيها اضافات على حسب الطلب، ممكن يحطوا عليه شرايح موز، وفي انواع مختلفة من مرتبك مانيس. مع التكنولوجيا مع الابديت الجديد اللي يصير كل مرة قاعد يديروا في حاجة جديدة. في مرتبك مانيس بنكهة الجرين تي الشاي الاخضر، في مرتبك مانيس ما فيهش جبنة اصلا، تلقاها بنكهة النوتيلا او تلقاها بالكندر او بالكتكات. لكن الاصلية اللي في البداية ما تقبلتهاش، لكن لما ذقتها عجبتني، كانت الشوكولاتة بالجبنة. واو حلاوتها في طراوتها، المزيج متاع الشوكولاتة والجبنة متناسق، لذيذة جدا. ثلاث أكلات اللي في الفيديو هذا وراني إنه مش لازم تحكم على الكتاب من غلافه. أحيانا بعض الحاجات تفاجئك لكن حتعجبك لو أعطيتها فرصة. شنو رأيكم في الموضوع؟ اكتبوا لي في التعليقات، وشنو أكثر أكلة في الثلاثة هذينا مستعد إنك تجربها.